ازيكم يا شباب، يا رب تكونوا بخير. انا احمد عادل ودي قناه تتعلم ببساطه، وده الجزء اللي احنا هنعمله في الفيديو ده ان هو عباره عن تو دو ليست. لو انا دلوقتي دي عباره عن تو دو ليست او قائمه اعمال انا هعملها في اليوم مثلا، وليكن فانا لو جوين تو جيم، لو انا رحت الجيم فانا هتشيك عليها صح. لو انا بدوس عليها كده فتلاقي ان علامه الصح ظهرت، وعندي بوتن او عندي زرار في الاخر كده لو دوست على كلمه سبميت هتلاقيه ان هو شال لي كل الحاجات اللي انا عملتها. تمام، فده اللي احنا هنعمله في الدرس ده، والموضوع بسيط جدا وسهل. طيب انا دخلت على فيجوال ستوديو كود وما عملتش اي حاجه غير ان انا كتبت له دوك تايب اتش تي ام ال عشان اعرف بس ان فيجوال ستوديو كود ان انا هكتب اتش تي ام ال باصدار رقم 5، وكتبت له التاج اللي اسمه اتش تي ام ال اللي احنا بنكتب فيه كل الرسوم بتاعه الاتش تي ام ال، وطبعا في البادي عشان ده الجسم الموقع اللي انا عايز اظهر عليه. تمام، طيب اللي انت شفته من شويه ده كان برضو عباره عن فورم اللي هي استماره، واحنا بنستخدم فيها الانبوت اللي من نوع التشيك بوكس. هتفهم كل حاجه ما تقلقش. بس انا دلوقتي هعمل له التاج اللي اسمه فورم، فهكتب كلمه فورم كده وادوس انتر، وطبعا همسح كلمه اكشن دي ومش هنستخدمها خالص في ال HTML حاليا. وده التاج اللي اسمه فورم اللي انا بدخل فيه التاجز اللي اسمها انبوت. تمام، طيب انا هعمل انبوت عادي جدا وبعد كده ادوس انتر. هيقول لي التايب بتاعه ايه. طبعا احنا اتعلمنا التكست وتعلمنا الباسورد وتعلمنا الايميل وتعلمنا كمان التايب اللي من نوع بوتن اللي هو بيعمل لي زرار. طيب النوع بتاع النهارده بقى اللي اسمه ايه؟ اسمه التشيك بوكس. وده اللي هو لو انا جيت عملت ريفريش كده لو تلاحظ ان ده بوكس كده ظهر لي، لما بعلم عليه بيظهر علامة الصح. تمام، طيب يبقى انا كده عملت له الانبوت اللي من نوع التشيك بوكس. عايز اعمل له بقى ليبل عشان اكتب جنبيها كلمه، فهكتب له كلمه ليبل كده وانا طلعت فوق الانبوت. تمام، انا كتبتها فوق الانبوت وهتشوف الفرق لو كتبتها فوق الانبوت او تحت الانبوت. بس انا دلوقتي كتبت كلمه ليبل وهمسح كلمه فور دي وهكتب جوه الليبل مثلا وليكن جوين تو جيم. تمام، اللي انت ايه تروح الجيم، من عليك النهارده مثلا وليكن انك انت تروح الجيم. تمام، طيب فلما انا اجي اعمل ريفريش لو تلاحظ اللي حصل ايه بقى، اللي انا لما جيت عملت الليبل ظهر لي جوينت جيم الاول، وبعد كده فيجوال ستوديو كود قرأ الكود اللي بعديه فلقى انبوت. الانبوت ده من نوع ايه؟ من نوع تشيك بوكس. فاللي حصل ايه؟ اللي حصل انه راح مظاهر لي التشيك بوكس بعد ايه؟ بعد الجوينت جيم. طب لو عايز العكس اعمل ايه؟ هاخد الكلام ده كده كنترول اكس عشان اشيله، واجي تحت الانبوت ادوس كنترول في عشان احطه تحت الانبوت. فلما انا اجي كده اعمل ريفرش قول لي ايه اللي يحصل. اللي يحصل ايه؟ ان الكود ده اتقرأ ازاي. اول حاجه قال لك انا عندي فورم. تمام، الفورم دي عباره عن استماره بتدخل جواها انبوتس، المستخدم هو اللي هيعلم عليها صح بقى، هو اللي هيكتب فيها تكست، هو اللي هيكتب فيها ايميل باسورد اي حاجه. فانا كتبت له اول حاجه انبوت. قال لك الانبوت ده عباره عن ايه؟ ده عباره عن المستخدم هو اللي هيدخل الحاجه دي. طيب نوع الانبوت اللي المستخدم المفروض يدخله ايه؟ قال لك والله النوع التايب بيساوي ايه؟ بيساوي التشيك بوكس، وطبعا بين علامتين تنصيص. قال لك حلو، ده معناه ايه؟ ده معناه ان انا هعمل له صندوق، والصندوق ده هو هيعلم عليه صح او هي مش هيعلم عليه. فلما انا اجي اعمل ريفريش هتلاقي ان هو عمل لك اول حاجه التشيك بوكس، وبعد كده قال لك انا عندي ليبل. ليبل ده اللي هو ايه؟ ليبل ده اللي هو الملصق. الملصق اللي بيوضح بس انا عايز اعمل ايه او اكتب ايه جواه يعني. فرحت انا كاتب له جوين تو جيم. فلما انا اجي اعمل ريفريش لو تلاحظ راح ظاهر لي الانبوت اللي هو اسمه التشيك بوكس او نوع تشيك بوكس، وبعد كده كاتب لي كلمه ايه؟ كلمه جوين تو جيم. تمام، طيب عايزين بقى نربط الاتنين مع بعض. يعني ايه؟ يعني مثلا وليكن انا لما اجي اعمل التشيك بوكس فخلاص انا كده علمت على جوين تو جيم. قال لك بسهله وبسيطه وكل حاجه. انت بتعمل ايه؟ انت بتدي كلمة اي دي اول حاجة كده، بتقول يا باشا انا عاوز اربط ايه الاول حاجة. تسأل نفسك سؤال، انت عاوز تربط ايه بمين؟ انا عايز اربط الملصق ده اللي هو الليبل ده بالانبوت ده. طيب اربطه ازاي؟ اول حاجه هتدي اي دي للليبل، هتقول له الاي دي مثلا وليكن اسمها تو دو 1. تمام، او اي حاجه اي كلمه انت حاببها. طيب انت كده اديت اي دي للليبل اللي هو ده اللي هو بتاع جوين تو جيم. تمام، طيب انت بقى عاوز تعمل ايه؟ انا عاوز اخلي الانبوت ده يكون مربوط بالليبل. هنا دلوقتي الاتنين مالهمش علاقه ببعض، على الرغم ان انت اديت اي دي للليبل ده، بس هل انت عرفت الانبوت ده ان هو يكون انبوت بتاع مين؟ لا. طب اعرفه ازاي؟ هقول له دلوقتي فور، هكتب كلمه فور وبعد كده اقول له يساوي، وتكتب له نفس الاي دي ده اللي هو 2 دو 1 عشان الاتنين يتربطوا ببعض. هتقول لي كده هكتب له 2 دو 1. هتيجي تقول لي طب بس انا هتلخبط، انا ممكن ادي اي دي للانبوت وادي فور للليبل او الحوارات دي كلها. الموضوع بسيط جدا وسهل. انت عاوز تعمل ايه؟ انا عاوز اربط الاتنين لبعض. خلاص، عايز تربط ايه بايه؟ عايز اربط بجو انتو جيم دي لا التشيك بوكس ده. تمام، طيب هصغر بس الجزء ده كده شويه عشان الموضوع يوضح. فقلت له ايه؟ فقلت له الليبل ده هيكون ايه؟ هيكون ليه اي دي. الاي دي اسمه ايه؟ الاي دي اسمه تو دو 1. فانت جيت سالت نفسك سؤال، الانبوت ده
المدخل ده بتاع مين؟ بتاع، وشفت انا بقول لك بتاع مين؟ بتاع مين دي معناها كلمه فور بالانجليزي. بتاع مين؟ ده بتاع تو دو 1. فكده الاثنين ايه؟ فكده الاثنين مربوطين ببعض. تمام. طيب فلما انا اجي اعمل ريفرش وادوس كلمه صح كده، هما الاثنين كده مربوطين ببعض. طيب وده برضو اللي اتعلمناه في نفس الجزء اللي فات. انا دلوقتي عايز اعمل زرار، احنا كده خلصنا خلاص، ما فيهوش اي حاجه، كل اللي باقي هيكون بس تكرار للسطرين دولت، اللي احنا هنعمل بس تو دو ليست مختلفه، او ان احنا نكتب هنا كلام مختلف، جو انت جيم بقى، ايتنج هيلثي، اي حاجه من الحاجات دي كلها، او ان هو انك انت تاكل صحي، او اي تو دو انت عاوز تعملها. طيب انا دلوقتي عاوز اعمل زرار، فاحنا اتعلمنا زرار يعني انبوت المستخدم هيدخله، وهيكون نوعه ايه؟ هيكون نوعه سبميت. سبميت لما انا اجي كده اعمل ريفرش، لو تلاحظ بقى ايه؟ بقى في كلمه سبميت هنا كده. طيب لو انت عاوز تغير الكلمه اللي اسمها سبميت دي تعمل ايه؟ ما ينفعش تيجي تغيرها من هنا كده، انت غيرت نوع الانبوت اصلا، لكن انا عاوز نوع الانبوت يكون سبميت. وسبميت دي معناها بالعربي يعني موافقه، اللي هو انت بتوافق على الكلام ده كانبوت يعني. طيب احنا عايزين نغيرها ازاي؟ هنقول له ان الفاليو قيمه الانبوت ده هيكون مثلا وليكن اي كلمه في خيالك زي ما انت عاوز. ممكن اقول مثلا وليكن كليك هير، اللي هو اضغط هنا. فلما انا هاجي اعمل ريفرش، لو تلاحظ الكلمه دي بقى ايه؟ بقت اتغيرت. بس احنا عاوزين نتعلم حاجه تانية. احنا اصلا لما نيجي نعمل زرار مش هنعمله بالطريقه دي، امال هنعمله بايه؟ في وسم عندنا اصلا، الوسم ده عباره عن كلمه بوتن، وبوتن دي هي نفس كلمة الزرار، يعني معناها بالعربي زرار. فبتتكتب ازاي؟ عبارة عن كلمة بي تي تي او ان، وبعد كده دوس انتر، هتلاقي ان هو ايه؟ ان هو عبارة عن فتح لك الفتحة بتاعته والقفلة بتاعته، جواها هنا بتكتب اللي انت عاوزه. انا لما اجي اعمل ريفرش، لو تلاحظ بقى بص ظهر ازاي؟ صغير قوي ما فيهوش اي كلمة. لكن انا لو جيت كتبت اي كلام كده وجيت دوست ريفرش، نفس الكلام ده اللي اتكتب هنا بص بقى ظاهر هنا. تمام. طيب يبقى تاني كده، دلوقتي لو انا عايز اعمل زرار تقدر تعمله بطريقتين، بس الطريقه اللي احنا نستخدمها دايما وعلى طول هو التاج اللي اسمه بوتن. طيب لما انا اجي اغير الكلام ده وليكن او اكتب له هنا كلمه سبميت مثلا وليكن، تمام حلو، وجيت انا عملت ريفرش، لو تلاحظ كلمه سبميت ايه؟ كلمه سبميت ظهرت. طيب البوتن ده عباره عن ايه؟ عباره عن انلاين اليمنت. يعني ايه؟ يعني بيجي على نفس السطر. طب لو انا عايز اخليه يجي في سطر مختلف او ياخد سطر لوحده، اعمل له ايه؟ قبلي ممكن اقول له كلمه البي ار، ان انا عشان بس افصل الجزء ده. يعني هو الكود هيتقرأ ازاي؟ هيكتب الكلام ده او هيقرأ الكلام ده، فهيقول لك جو انت جيم، بعد كده هيقول لك ريح. يعني ايه؟ يعني خد سطر، وبعد ما تاخد سطر تعمل لي ايه؟ تعمل لي الزرار. فلما انا اجي اعمل ريفرش هتلاقي ان السبميت حصلت ايه؟ نزلت لتحت. تمام. وتقدر كمان تعمل بي ار كمان، هكتب له بي ار، وتقدر الاثنين تحطهم جنب بعض ما فيهاش اي مشكله، يا اما جنب بعض يا اما تحت بعض. فلما انا اجي اعمل ريفرش هتلاقي ان هو ساب لك مسافه سطرين. تمام. طيب يبقى احنا عملنا ايه كده من الاول؟ قلت له الانبوت ده نوع ايه؟ نوع تشيك بوكس، وعملت له بس فور والاي دي عشان الاثنين يتربطوا ببعض. حلو. طيب لما انا اجي كده اعلم على الجزء ده، وركز في الكلام اللي هنا كده اللي هو اللي فوق ده، لما انا اجي اعلم عليه وادوس على كلمه سبميت، لو تلاحظ ما حصلش اي حاجه. امال انت عاوز تعمل ايه يا عم احمد؟ انا عاوز لما اكتب كده او اعلم على جون تو جيم وادوس على كلمه سبميت، هو كده كده بيعمل ريفرش. يعني انت لما اي سبميت بتدوس عليها هتلاقي لو تلاحظ اللي فوق ده عمال يتحرك بس بسرعه طبعا عشان هو بيعمل ريفرش بسرعه. طيب امال انت عاوز تعمل ايه برضه يا عم احمد؟ انا عاوز لما اجي اعلم على كلمه جو تو جيم وادوس على كلمه سبميت، يبعت للباك اند او يبعت لمبرمج الباك اند او للداتا اللي انا هاخدها ان انا فعلا علمت على جو تو جيم. طيب لو هي ظهرت هنا، لو في كلمة جو انت جيم ظهرت هنا، يبقى فعلا اتبعتت من كلمة سبميت دي، يعني الزرار ده فعلا اشتغل. طيب هل في كلمة هنا ظهرت؟ لا مفيش اي كلمة ظهرت، هي كان في index.html وبعد كده مفيش اي كلمة ظهرت. طب لو عايز تشوفها بشكل اوضح، الموضوع بسيط جدا وسهل، كل اللي عليك انك انت هتدوس على كليك يمين وتيجي هنا على كلمة اسمها inspect. فلما ادوس على كلمة inspect هتلاقي فتح لك شاشة كده غريبة ما فيهاش اي حاجة، وهنتعلمها والموضوع فعلا هيكون بسيط جدا وسهل. هي دي عبارة عن ايه اصلا؟ بص انا لما كل شوية لما اعلم في حاجات بتظهر كده غريبة. ايه اللي بيحصل؟ شايف الكود ده اللي هو الكود ده كده؟ انا هكبره لك برضو اهو. الكود ده حرفيا نفس الكود اللي انا كاتبه ده، بيقول لك اصلا ده الكود الموقع، مش انا رحت كاتب له اللي هو التايب تشيك بوكس وكتبت له جو انت جيم. وعلى فكره كل ما اعلم على سطر كود بيقول لي الكلام ده موجود فين في الموقع. يعني بص انا هعلم على التشيك بوكس بيقول لي انت فعلا التشيك بوكس ده مكانه هنا زي ما هو متعلم كده، وهكذا جو انت جيم. البي ار راح حساب لي مسافتين، وبعد كده البوتن راح معلم لي على البوتن، فده الكود. طيب احنا عايزين نشتغل على ايه؟ احنا عاوزين نشتغل على كلمه
كلمه اسمها النتورك او الشبكه. فلما اجي ادوس على كلمه نتورك كده ما تتخضش من الشكل ده، حرفيا ما فيهوش اي حاجه. كل اللي عليا اللي انا عايز اركز بس على السطر اللي هو فيه index.html، الملف اللي انا شغال عليه. لو انا دوست على كلمه سبميت مفيش اي حاجه حصلت هنا، بيقول لي الستاتس اللي هي الحاله مفيش اي حاجه. طيب ده معناه ايه؟ ده معناه ان الزرار ده مش شغال. لو انا جيت كده علمت على جو انت جيم ودوست على كلمه سبميت مفيش اي حاجه اتبعتت. طيب نبعتها ازاي؟ تيجي ندخل على فيجوال ستوديو كود ونشوف. طيب نقفل البتاع ده كده عشان نبقى نفتحه تاني. قال لك عشان تعرف فعلا المتصفح ده ان هو المستخدم داس على كلمه جو انت جيم وبعد كده داس على كلمه سبميت ان هو فعلا راح الجيم او الصاله الرياضيه النهارده، انت لازم تدي اسم للانبوت ده. يعني ايه؟ يعني دلوقتي اول حاجه كده اسم معناها ايه؟ اسم معناها بالانجليزي نيم. فلما انا اجي اكتب كلمه نيم كده وبعد كده ادوس ايكوال وبعد كده علامتين تنصيص واكتب اي اسم، وليكن انا هكتب كلمه تو دو، انا هكتب الكلمه دي تمام. حلو، مية مية وزي الفل. يبقى كده تاني معلش ايه اللي حصل؟ عملت له الانبوت، سيبك من الفور دلوقتي دي مش عاوزينها. التايب عباره عن التشيك بوكس واديته اتريبيوت تاني او خاصيه جديده اسمها نيم. تعال نشوف اللي هيحصل هنا. ان انا هاجي اول حاجه بس اعمل ريفريش وبعد كده ادوس على كلمه جو انت جيم وادوس على كلمه سبميت. لو تلاحظ اول حاجه الشاشه صغرت قوي، بس لو تلاحظ في كلمه فوق كده اسمها تو دو ايكوال اون. ايه ده؟ يعني ايه تو دو ايكوال اون؟ هو تو دو ده انت شفته فين قبل كده؟ ده النيم. يعني انا لو كتبت مثلا وليكن هنا في النيم دي بدل تو دو كده كتبت له احمد، وجيت هنا كبرت الصفحه دي بس كده شويه وجيت عملت له ريفريش وبعد كده رحت معلم على كلمه جو انت جيم وبعد كده دوست على كلمه سبميت، هتلاقي مكتوب لك ايه؟ مكتوب لك هنا احمد ايكوال اون. اون دي يعني مفتوح او شغال. طب تعالى نشوفها بطريقه احسن. نعمل ايه؟ ندوس على كليك يمين، ندخل على كلمه اللي اسمها انسبكت وبعد كده هتلاقي فيه هنا كلمه اسمها نتورك. لو دوست على كلمه نتورك وبعد كده دوست على كلمه جو انت جيم وبعد كده دوست على كلمه سبميت، هتلاقي معمول لك ايه هنا؟ index.html احمد اون. دوس عليها. لو تلاحظ بقى في كلمه اسمها ايه؟ اسمها احمد ايكوال او احمد نقطتين اون. عارف ده معناه ايه؟ ده معناه ان فعلا المستخدم داس على كلمه جو انت جيم وفعلا راح الجيم النهارده وبعد كده داس على كلمه سبميت. قال لك طيب اون دي انا معرفش هو راح فين. يعني ماشي هو احمد بقت اون، طب انا ولا فاهم يعني ايه احمد ولا فاهم يعني ايه اون. لا ده انا عاوز ايه؟ ده انا عاوز لما ادوس على كلمه جو انت جيم وادوس على كلمه سبميت ما يظهرليش اون، امال يظهر لي ايه؟ يظهر لي وليكن اي اسم بس بيوضح الطريقه دي. مش فاهم ولا كلمه، حرفيا الموضوع ابسط مما تتخيل. تعالى كده نرجع للكود بتاعنا تاني ونقفل الصفحه دي كده تمام. طيب انا دلوقتي عملت ايه؟ الانبوت وبعد كده النيم، ومش هخليها احمد هنا بقى، انا هخليها كلمه اسمها تو دو تمام. طيب قال لك بدل ما كانت لو انا جيت عملت ريفريش كده ودوست على كلمه جون وبعد كده دوست على كلمه سبميت ودخلت هنا على الانسبكت وبعد كده رحت هدوس على السهمين دولت عشان بس انا فاتح الشاشه الصغيره، فهدوس على السهمين دولت وادخل على كلمه اللي اسمها نتورك وبعد كده ادوس على كلمه جو انت جيم وادوس على كلمه سبميت وادوس على هنا الاندكس دوت اتش تي ام ال، فهتلاقي ايه؟ فهتلاقي ان في كلمه اسمها تو دو اللي هي النيم دي كده، التو دو موجوده هنا كلمه اون. قال لك لا، قال لك انت ممكن كمان تدي اسم للانبوت ده. يعني ايه؟ يعني تدي قيمه للانبوت ده. طب قيمه يعني ايه بالانجليزي؟ قيمه معناها فاليو، فانا هكتب له كده فاليو واقول له مثلا وليكن ايكوال جيم تمام. يبقى انا قلت له نيم ايكوال تو دو والجيم ايكوال فاليو. لما انا اجي اعمل ريفريش كده وادوس على كلمه جو انتو جيم وادوس على كلمه سبميت وبعد كده ادخل على كلمه index.html، لو تلاحظ بقت موجوده كلمه هنا اسمها ايه؟ موجوده هنا الكلمه اسمها الجيم. بيقول لي ان التو دو ده فعلا هو المستخدم راح الجيم النهارده. طيب يا عم احمد ما تيجي نعمل انبوت تاني وليبل تاني عشان الموضوع يكون سهل جدا وبسيط. طيب هنبداها من الاول خالص، انا مش هاخد كوبي ولا حاجه عشان نبدا نكتبها سوا. هكتب له انبوت وبعد كده هقول له التايب نوعه ايه؟ نوعه هيكون تشيك بوكس تمام. وبعد كده هقول له ايه؟ وبعد كده هقول له 4 ايكوال تو دو 2 رقم 2 مثلا وليكن. وبعد كده هاجي عشان اعمل له الليبل، مش هقول له هنا 4 بقى، لا انا هقول له هنا ايه؟ هقول له هنا الاي دي، فهقول له الاي دي ايكوال وبعد كده هقول له نفس الكلمه اللي فوق اللي هي تو دو 2 تمام. طيب هكتب له هنا ايه؟ هكتب له هنا مثلا وليكن ايت هيلثي، اللي هو ايه؟ انك انت تاكل صحي. اكلت صحي يعني النهارده ولا لا؟ تمام، انك انت عليك النهارده انك انت تاكل اكل صحي. تعالى كده نشوف ايه اللي هيحصل هنا. طبعا انا عارف ان الشاشه دي بتزعلك فانا هقفلها خالص كده وهاجي هنا اعمل ريفريش. طبعا انا عندي الاتنين ظاهرين على نفس الخط، فاحنا نقدر نعملها بطريقتين، يا اما نحط كل انبوت في ديف يا اما بين كل انبوت والتاني نحط له ايه؟ نحط له كلمه ريح، ممكن نحطها له مرتين اللي هي بي ار اللي هي اختصار بريك. فتعالى كده ندخل على الجزء ده ونيجي نعمل ريفريش. لو تلاحظ الاتنين ظهروا مع جنب بعض. تعالى بقى يا باشا ندوس على كلمه جو انت جيم بس ندخل على انسبكت وبعد كده هتلاقي كلمه نتورك هنا وبعد كده تدوس على كلمه سبميت.
قال لك ايه؟ قال لك المستخدم راح الجيم. طب هو ليه ما راحش ايت هيلثي؟ تعالى كده نعلم على الاثنين وندوس على كلمه سبميت. قال لك المستخدم راح الجيم. قال لك الله، انا رحت الجيم وكلت صحي النهارده، انا ما رحتش الجيم بس، لا ده انا رحت الجيم وكلت هيلث. طب لو دوست على كلمه سبميت من غير ما اعلم على حاجه، لو دوست على كلمه اندكس دوت اتش ام ال مفيش حاجه اتبعتت اصلا. طب تعالى نعلم عليهم هما الاثنين وندوس على كلمه سبميت. قال لك المستخدم راح الجيم. طب انا عاوز برضو اخلي المستخدم لا انا فعلا يتبعت ان انا اكلت صحي النهارده. قال لك تعملها ازاي؟ الموضوع بسيط جدا وسهل. في الانبوت هنا تقول له ايه؟ تقول له اول حاجه ان النيم هيكون نفس الاسم اللي فوق. انهي اسم؟ التو دو ده. ليه يكون نفس الاسم اللي فوق؟ لان انا عايز اربط كل الانبوت ببعض. يعني انا لو جيت عملت انبوت تاني والانبوت ده هيكون مربوط بالتلاتة اللي فوق او بالاتنين اللي فوق، لازم يكون النيم نفس الاسم اللي فوق ده اللي هو التو دو ده، هنا التو دو. يبقى الموضوع بسيط جدا وسهل. طب عاوز مش هديله فاليو ولا حاجه، انا دلوقتي مش هديله فاليو وهنشوف الفرق دلوقتي. طيب عايزين ندخل هنا كده وندوس على كلمه ريفريش، وجيت انا كده علمت على جوينج تو جيم وعلمت على ايت هيلثي، وبعد كده دوس على كلمه سبميت، وهنكبر بس الشاشه كده شويه وندخل على الاندكس دوت اتش تي ام ال. قال لك ايه؟ قال لك المستخدم راح الجيم وفي تو دو تانية اسمها اون. هل انت فهمت يعني ايه كلمه اون دي اصلا؟ لا. يعني هل فهمت ان المستخدم كل صحي؟ لا ما فهمتش. انا فهمت ان هو راح الجيم. ليه؟ عشان في كلمه جيم هنا كده، لو تلاحظ في كلمه جيم اللي انا مسميها. طيب في حاله انك انت ما اديتش فاليو ليها، ما اديتش فاليو للتشيك بوكس ده، هيظهر لك ايه؟ هيظهر لك اون. طب ليه ظهر لك اون؟ عشان انت فعلا علمت عليها صح. يعني انا لو علمت على ايت هيلث كده صح ودوست على كلمه سبميت، قال لك المستخدم راح اون بس ما ظهرش كلمه جيم اللي كانت هنا. يعني ما ظهرش كلمه جيم ليه؟ عشان انا اصلا ما علمتش عليها. طب تعالى نرجع تاني كده وندي ايه؟ وندي فاليو لمين؟ للانبوت ده، وهنسميه مثلا وليكن ايت هيلثي، او هنسميه وليكن اي حاجه. انت ممكن تسميها اي حاجه بس المهم تكون حاجه معبره، يعني عشان ايه؟ نشوف الموضوع يكون بسيط جدا وسهل. فلما انا اجي اعمل كده ريفرش وادوس على كلمه جو انت جيم وادوس على كلمه ايت هيلثي وبعد كده ادوس على كلمه سبميت، هتلاقي ان المستخدم بيقول لك ايه؟ او الاندكس دوت اتش تي ام ال بيقول لك ايه؟ بيقول لك التو دو جيم وايتنج. يعني المستخدم راح فعلا الجيم وكل النهارده او كل اكل صحي. طيب هي كلمة تو دو اللي كانت بتظهر لنا في النتورك دي، لو انا كبرتها كده، كلمة تو دو دي جت منين؟ جت من النيم ده. طب لو انا غيرت كلمة تو دو دي وخليتها في التانية مثلا وليكن خليتها محمد، وبعد كده هنكتب بس محمد صح؟ محمد. وبعد كده انا هاجي كده اعمل ريفرش، تمام، وبعد كده اعلم على الاثنين وادوس على كلمة سبميت، وجيت دخلت هنا قال لك التو دو جيم والمحمد ايتنج. هل انت فهمت يعني محمد دي؟ لكن انت لو عايز تعمل تو دو ليست فانت هتقول له انا عندي التو دو ده والتو دو ده عباره عن ايه؟ ده عباره عن ايه؟ هما الاثنين مربوطين ببعض، هما الاثنين فعلا. ده هو راح الجيم وفعلا كل اكل صحي، لكن ما تقوليش محمد. فعشان كده انا قلت لك ايه؟ انا قلت لك لو هتعمل تشيك بوكس يبقى النيم ده يكون نفس النيم اللي تحت عشان يظهر كده، فنخلي النيم دي عباره عن ايه؟ عباره عن تو دو. طيب تعالى كده نكبر وناخد نفس الكلام ده كده بقى، هناخده كوبي ونيجي هنا كنترول في ونيجي كمان هنا كنترول في، وطبعا في بي ار عايزين بس نغير طبعا النوع هو ثابت التشيك بوكس. الفور هنخليها 2 دو 3 مثلا وليكن، تمام. وبعد كده هنيجي في الاي دي اللي تحت الليبل ده 2 دو 3، وبدل ايت هيلثي هنخليه مثلا وليكن اي حاجه شوتنج فيديو، صور فيديو مثلا وليكن النهارده، والنيم نفس التو دو، والفاليو انت مثلا وليكن هنخليها بدل ايتنج دي هنخليها شوتنج، تمام، اللي هو تصور فيديو. وبعد كده عندي في الانبوت الرابع ده التشيك بوكس اللي هو التايب فور تو دو 2 هنخليها مثلا وليكن 4، وهنخلي هنا كلمة 4 للاي دي بتاع الليبل، وبدل ايت هنا انك انت تاكل صحي ممكن مثلا وليكن هنخليها بلاي او اي حاجة يعني ما فيهاش حاجة. هنخلي برضو هنا النيم تو دو، والفاليو هنخليها كلمة بلاينج او انك انت تلعب. تعالى بقى يا باشا نشيل الحوارات ده كله ونفتح دي كده، وبعد كده هنقفل برضو الكلام ده عشان نفتحها تاني والمعلومة تثبت. انا دلوقتي عندي ايه؟ انا دلوقتي عندي 4 تو دو ليست. عندي جو انت جيم، عندي ايت هيلثي، عندي شوتنج فيديو، عندي بلاي. لو انا جيت كده دوست على كلمة سبميت وركز في السطر اللي فوق ده من اول كلمة تو دو ودوست على كلمة سبميت، قال لك التو دو عبارة عن ايه؟ عبارة عن الجيم. دي علامة اسمها علامة الاند اللي هي و يعني بالعربي، والتو دو ايكوال ايتنج، والتو دو ايكوال شوتنج، والتو دو ايكوال بلاينج. ليه ظهر لي الاربعة؟ ظهر لي الاربعة عشان انا فعلا كتبت او علمت على الاربعه. طيب تعالى نعمل ريفريش، وجيت دوست على كلمه جو انت جيم، وجيت دوست على كلمه بلاي مثلا، ودوست على كلمه سبميت، هتلاقي ايه؟ هتلاقي ظهر لك هنا التو دو اللي انت علمت على الجيم، رحت الجيم، والتو دو ايكوال ايه؟ والتو دو ايكوال بلاي. وده بالظبط يا صاحبي كل اللي احنا عاوزين نعرفه على الانبوت اللي من نوع ايه؟ اللي من نوع تشيك بوكس.
اخر مراجعه عشان نعمل ريكاب كده للي احنا اخدناه النهارده، ويا رب ما تزهقش مني يعني. عملت ايه؟ عملت الانبوت والفور دي بس عشان تربط بالليبل والانبوت. الطيب طبعا اهم حاجه بالنسبه لي عشان هو اللي بيحدد الانبوت ده، هل هو نوع تكست، ايميل، باسورد وهكذا. لا، نوع هنا ايه؟ نوع هنا تشيك بوكس. النيم دي الكلمه اللي بتظهر لي هنا كده، لو انا فتحت الكلام ده هتلاقي ان الكلمه تو دو دي النيم. طب الفاليو بتاعتها، الفاليو بتاعتها اللي هي بلاينج، او اذا كانت جيم، او اذا كانت اللي هو شوتنج او اي حاجه. فانا كده جيت عملت الفاليو الجيم، اديت لكل انبوت فاليو عشان بس اوضح، والنيم هو التو دو. تمام. يا رب تكون كل حاجه سهله جدا وبسيطه بالنسبه لك، وما تقلقش من اي حاجه بجد. كل حاجه من دي بالتكرار وبالتطبيق الاكتر، طبعا احنا لسه ما طبقناش، بس بالتكرار الاكتر والتطبيق هتلاقي الموضوع فعلا بسيط وحرفيا زي الميه. تمام. فيا رب تكون كل حاجه سهله وبسيطه جدا بالنسبه لك، وان شاء الله اشوفك في درس جديد.